بسم الله الرحمن الرحيم. أخوكم فضيل، وأقدم الجزء الذي من هذا البحث الذي مفوض إلي، وأبدأ على بركة الله من كتاب الجنايات. هذه إليكم كتاب الجنايات والصور المتعلقة بها، وأدرجنا فيها التعريف، وكذلك التعريف لغة وشرعا، وكذلك ثبوته بالنص من القرآن والحديث، وكذلك هذا شروط وجوب القصاص وحكمه. بعد ذلك يحتوي على ما يترتب عليها، أي يترتب على الجنايات، وكذلك شروط استيفاء القصاص. بعد ذلك هذا إليكم أنواع القتل من العمد وشبه العمد، وكذلك الخطأ وشبه الخطأ والقتل بالسبب، وأمام كل نوع حكمه من الكفارة والقصاص والدية. وهذا أمامكم حاصل البحث الذي لكتاب الجنايات. وهذا ننتقل من كتاب الجنايات إلى كتاب الديات، وهذه الصور المتعلقة بها. وهذا الكتاب يحتوي على التعريف لغة وشرعا، وكذلك يحتوي على ثبوتها من القرآن والحديث مع تخريجها، وكذلك أدرجنا فيها كفارة القتل وما تصلح أن تكون الدية. وكذلك هذا إليكم الأعضاء التي هي مثنى وحكمها، والأعضاء التي هي أعشار وحكمها. وهذا أنواع الديات: دية المرأة، وكذلك دية القتل الخطأ، ودية شبه العمد، من الدية المغلظة والمخففة مع ذكر الاختلاف. وكذلك الدية فيما دون النفس، الدية دية أنواع الخمس، وكذلك دية معاني الخمس، وكذلك أخذنا فيها دية إزالة الجمال، وكذلك أدرجنا فيها حكمها. بعد ذلك ننتقل إلى أقسام الشجاج وحكمها: الحارصة والدامعة، وكذلك أدرجنا أمام كل واحد تعريفها وحكمها بالاختصار والإيجاز. وهذا أمامكم الأبحاث المتفرقة. وهذا فصل في الجنين، أحكام جنين المرأة والجنين الأمة، وكذلك كفارة الجنين. وباب جناية البهيمة والجناية عليها، كذا من أحكام القائد والرابط، أخذنا تعريفها بالاختصار والإيجاز، وكذلك حكمها. وهذا أمامكم فصل في الحائط، أقسامها وكذلك حكمه، وكذلك أدرجنا فيها المائل ابتداء ومائل بقاء وحكمها. وباب القسامة، سبب القسامة وركن القسامة وشروطها. بعد ذلك ننتقل، هذا أمامكم حاصل البحث، وننتقل منها إلى كتاب المعاقل، وهذه الصور المتعلقة بها. يحتوي على التعريف وأسبابها وثبوتها من الحديث، ومن يدخل في العاقلة، هذا أخذنا في هذا الكتاب. وهذا أمامكم حاصل البحث لهذا الكتاب بالإيجاز والاختصار. وبعد ذلك ننتقل إلى كتاب الوصايا، هذه الصور المتعلقة بها، ويحتوي على التعريف لغة وشرعا وحكمها، وكذلك ثبوتها من القرآن والحديث، وكذلك أركانها وترتيب تنفيذها، أي ترتيب تنفيذ الوصايا، وكذلك استحبابها، ومتى تملك الموصى له الوصية، وكذلك صيغها. وبعد ذلك ننتقل إلى شروطها، ما يتعلق بالموصي، وما يتعلق بالموصى به، وما يتعلق بالموصى له. هذا أمامكم حاصل البحث لهذا الكتاب. بعد ذلك ننتقل إلى كتاب الخنثى، وهذه الصور المتعلقة بها. ويحتوي على التعريف هذا الكتاب لغة وشرعا، وكذلك ثبوتها من الحديث، وكذلك بيان طريقتين لمعرفته. فصل في أحكام الخنثى المشكل، أحكامه، وكذلك أحكام إرثه، أحكام في صحته، الصلاة عليه، هذه الأحكام المتعلقة بالخنثى المشكل. وهذا من أخير الكتاب، مسائل شتى في أخير الكتاب صنفه هذا الإمام المرغناني حفظه الله ورعاه. ونكتفي بهذا القدر، ونسأل الله العظيم التوفيق والنجاح. ولا يجدر بنا ألا نقدم كلمات الشكر إلى مدير التعليم، وكذلك إلى مدير الجامعة ونائبه، وجميع الأساتذة الذين بذلوا جهودهم في هذه المنهج. السلام عليكم ورحمة الله.